السلام عليكم أحبابي، كي راكم؟ كي صبحتوا؟ لاباس؟ اليوم جيتكم بإذن الرحمن بمردود الصحراء اللي هو بركوكس، ولكن يجي ناشف ما يجيش راوي كيما البركوكس. بسم الله. الأولى نبداو، جبت غراف تاع البركوكس، غسلته هكا بالماء كاش وسخ كاش شعر كاش منه يخرج منه. نصفيه مليح، نصفوه مليح من الماء، نديرو له شويه تاع زيت قيس مغرف ولا زوج تاع زيت، ونبدا نفتح فيه نحله باش ينشف. هذه الخضره تاع بركوكس. نجيبو حبات بصل، نجيبو حبات بطاطا، حبات زروديه وحبه لفت، على هذا الشكل نحضروهم على جهه بيد ما نحضروا بركوكس تاعنا، نديروه ينشف. هذه الخضره تاعنا، هذا شويه حمص، هذه ذروه الجمل، هذا راني دايرت لكم اليوم ان شاء الله مردود بذروه الجمل، ما درت فيه لا لحم لا دجاج، درتها لكم بالشحمه تاع الجمل. قالوا لي مليح للكحه، قلت نجربه ان شاء الله ونشوفه. هذه شويه قزبر ولا شويه كرافس ماشي قزبر. هذه كابويه مقطعه ديتها في الفريغو، خفتها تغسل لي قطعتها دي بتيدي ودرتها في المجمد. ها هي لهنا خرجتها الثوب. ها هو بركوكس تاعي، هنايا درت له شويه زيت وراني نحل فيه باش ينشف لي كما راك تشوفوا، باش ما يديرليش دوك الكويرات. نبدا نفتح فيه على هذا الشكل ونخليه ينشف من الماء. هنايا نقطع الخضره تاعي، هنا قطعت داك الدروه تاع الجمل قطعتها، قطعت البصل، هذه الحمص. هاي هنا نشف لي شويه تاع بركوكس، نزيد نفتح فيه كل مره نحله باش اللي يكون من تحت منفخ يعاود ينشف. طلعوه الفوق هكذا غير بصباعنا باش ما نعجنوهش، نقعدو نحلو فيه، خلوه ينشف باش نديروه يفور. هنا في هذه المرحله القدره تاعي راهي فوق النار باش ندير فيها بركوكس تاعي يفور. هنايا صايني درته فار، سمحولي. هنايا كي خرجته هذه فينه، انا نبغي نديرها على الفينه. هنايا صفارت غير بالتفوار، درتها شحال مخطره في جافي مبغاتش تصفى، ولكن ديرتها خاصه غير بالطعام وبركوكس. هاي هنا فورته نزعته كما راك تشوفوا. بعد ما فورته هنايا درت عبرت بنفس غراف اللي عبرت به بركوكس نعبر به الماء. هنا جبت ماء ساخن، الماء غالي، وكبيت ثلثين تاعه، فرغته عليه ونبدا نفتح فيه. اللي تقد تحل بيديها تحل، اللي ما تقدش دير غير بالملعقه، تفتحه شويه من بعد تولي تعاود تحله بيدها كما هكذا. تكون برد شويه تولي تحل فيه باش ما يتعجنش، تفتحيه وتخليه ينشف باش تعاودي تفوريه المره الثانيه على هذا الشكل. فتحيه بالعقل وحليه مليح وخليه ينشف باش ما يتعجن الناش. هنا قطعت الخضر تاعي، درت هنا الحمص، درت الكابويه، هاي الزروديه تاعي، اللفت، البطاطا، البصل، نضيفهم على ديك الزروديه على ديك الشحم، الذروه تاع الجمل راكو شفتوها، قطعتها حتى هي. هنا كاين اللي يبغي يدير الثوم، كاين اللي ما يبغيش. هنا هذه المردود على طريقتي انا تاع الصحراء، هما ما يديروش فيه الثوم، ما يديروا فيه لا، يديروا فيه غير شويه كرافس، ما يديروش فيه الثوم. انا نبغي فيه الثوم باش يجيني بنين. هاي هنا لي زيبيس تاعنا تاع التوابل تاع البركوكس، ودرت مغرف تاع فلة حمراء، درت مغرف ونص صغيره تاع الملح. هادو هما برك اللي يجيو فيه المردود، ما يجوش فيه بزاف التوابل. وداك الكرافس كان عندي مطحون، شديته درته في كومبريس كيما هاك في فينه وعقدته، خاطر انا ما يبغوهليش في وسط المردود، درته هكذا باش من بعد غيطيب نقلعه. انا فورت البركوكس تاعي المره الاولى، رديته عاود فار، وهنا عاود جبته حطيته كي فار لي، عاود حطيته ودرت له الملح وكملت داك الماء اللي بقالي وراني نفتح فيه تاني، نعاود نحله مع داك الملح
باش يوجد شنو نخليه ينشف ونديره يوجد ديراكتومون. كي ينشف نعاود نرده يفور باش يوجد، باش نحضروه للتقديم. قلت لكم ديك الماركه درت لها درت الخضر تاعي، درت التوابل والملح وغلقت عليها، درت لها الماء وغلقت عليها ودرتها طيب باش توجد. ها هنا بالكوكس راني نحل فيه باش نرده يفور التفويره الاخيره باش يوجد لي. هذه الصراحه هذه وصفه تاع المردود بذروه الجمل، انا عمري ما جربتها صراحه، ولكن حبابنا فاميليتنا من الجلفه من الجلفه عطاوني هاد الوصفه، قالوا لي مليحه لصحاب الكحه اللي عندهم الكحه واعره اللي يديروا هاد الوصفه، قالوا لي مليحه لهم. قلت نجربها، ما درت فيها لا لحم لا دجاج، قلت نجربها غير هكاك ونشوف كي تخرج. ها هو هنا ماركتي وجدت كما راك تشوفوا. اللي يبغي يردها تعقد يردها. نسيت ما قلتش درت 3 معالق زيت، نسيت ما قلت لكمش سمحوا لي. وها هو هنا بالكوكس تاعي راه وجد وماركتي واجده. هنايا في هذه المرحله نصفيو الخضره. دهنت الزبركوكس دهنته بالدهان الحر، درت له مغرف 2 مغارف تاع دهان حر، دهنته مليح. وهنا بديت ندير له الخضره تاعنا، ها هي كما راكم تشوفوا شو الشكل تاعها كيجي. بديت نصفيها من المرقه تاعها ونديرها هنايا كاين اللي يديروا الكليله، انا هنا ما عنديش، درتها غير بذروه الجمل. الكليله هو يجي يطبعه مردود الصحراء، يطبعه الكليله، هو يجي بالكليله. هنا نقعد نصفي في الخضره تاعي ونخلطها على هذا الشكل كما راك تشوفوا مع بركوكس. خلطوها هكا على هذا الشكل، نخلطوا المردود تاعي، نقعد نخلط فيه بالخضر. كاين اللي ما يديرش فلفله حمراء يخليه يجي باين صفر، انا نبغيه بالفلفله حمراء الصراحه، وكل واحد والذوق تاعه. نزيد نصفي شويه خضره ونزيد شويه تاع الماركه نسقيها على هذا الشكل غير شويه باش ما يترد، باش ما يجيناش معجن، لانه المردود ما يجيش كيما بالكوكس الجاري تاع الغرب، يجي ناشف، ينتكل ناشف ما ينتكلش مروي بزاف. هنا تخلطيها وتحضريها في الصحن التقديم تاعك. خلطتها مليح ونبدا نديرها دوك. هذاك المرقه اللي سقيتها ما تبقاش تشرب كاع تشرب، لانه البركوكس مازال يزيد يشرب المرقه تاعه. ها هي هنا نجيب له الصحن تاع التقديم اللي نديره. حنا نديرو في الزلافه تاع الفخار كيما هكذا باش يجتمعوا عليها كاع العائله. ونبدا نحط عليه، نبدا نحط بهذا الشكل. اللي يبغي يدير اللحم يدير. انا من قالوا لي هذه الوصفه اصحاب الكحه، معنا ولادي اثرت عليهم الكحه هذه المره، قلت نجربها والحمد لله يا ربي، والله تجربه مليحه. درتها وريحوا الحمد لله يا ربي، ما اثرتش عليهم الكحه. يعني تسقيها غير شويه على هذا الشكل، دوك كاع تشرب ديك الرباط تشرب. ان شاء الله تعجبكم الوصفه تاعنا اليوم. شوفوا كي يخرج ما شاء الله مردود ولا اروع. ان شاء الله يعجبكم بذروه الجمل بدون لحوم.
شاء الله يعجبكم. شهيتكم في الجنة ونعيمها إن شاء الله. ألف صحة وعافية وبالشفاء على كل المؤمنين إن شاء الله. كل مريض بالشفاء عليه إن شاء الله.